السلام عليكم، واش راكم؟ j'espère تكونوا بخير وعلى خير كيما العادة. اليوم جبتكم فيديو جديد. ça fait longtemps ما درت لكمش des vidéos. مع الصيف، مع السخانة، c'est bientôt les vacances، راني un peu fatiguée. المهم، je me suis dit vu que عندي ياسر ما حطيت لكمش، نحط لكم ندير لكم petite vidéo. واش ندير هنا؟ كيما راكم تشوفوا، j'ai nettoyé tiroir، voilà، راهو في حاله. و كل مرة ندير en fait un placard، un tiroir et tout، كي يعود عندي الوقت، باش ما تراكمش عليا الحوايج وتكون الدار توسخ لي الدار، en fait surtout la cuisine تتوسخ في ساعه. du coup je me suis dit يلا عندي شوية وقت نديرها le tiroir. شوف، كيما راكم شفتوا au début، راهو كلشي، tellement كي نعود نخدم et tout، حاجة اللي نلقاها نحطها لتم في ال tiroir، كيما les sacs de congélation et cetera. ودرك نعقب في l'aspirateur باش نحي هادوك les miettes، ومن بعديكا نمسحو بال produit et voilà. j'espère نتوما تكونوا بخير وعلى خير. j'espère que الناس تاع الباك عقبوا bien. voilà، le résultat عن بالي مازال، mais ان شاء الله تنجحوا كاملين. اليوم en fait جيت نحكي لكم حاجة صرات في l'école تاع ولدي et ça m'a vraiment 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 touchée. Surtout كي تصرالك حاجة هكا en tant que maman، تكوني انتي ام et tout، يصرالك حاجة en face de toi، تشوفيها يعني تعيشي، c'est vraiment تكوني beaucoup affectée. وشي الحاجة هادي؟ الحاجة هادي، malheureusement الناس ولا les mamans اللي ساكنين في اوروبا، انا نحكي على ساكنين في فرنسا، mais en général هاد la loi s'applique في l'Europe كامل، اللي هي اللي ينحي ولادهم، الدولة تنحي لك ولادك وتديهم. شوفوا البنات، كيفاش الدولة تقدر تنحي لكم ولادكم، ولا وش هو la raison اللي الدولة elle décide تنحي لك ولدك ولا بنتك، peu importe. نعطيكم معلومات للناس اللي جاية جدد، اللي جايين فرنسا ولا لاوروبا جدد، ما يعرفوش القوانين. Voilà، نقدر ننصحكم عاوش شفت، عاوش سمعت، وتاني vu que un peu نخدم في المجال هذا، donc عندي un peu plus d'informations. كيفاش؟ donc شوفوا البنات، الحاجة اللي ننصحكم فيها، الناس اللي تدي ولادها تقرا، وهذاك اللي يكون ولادهم قشهم خامج، يكون ولادهم ما يعوموش كل يوم، ما يعوموهمش، يكونوش نضاف، يكون قشهم مقطع، انتم تبعتوهم قش مقطع. Ça peut arriver une fois، طفل يلعب يتقطع له قشو et tout، ça c'est pas grave، ما نحكيش على هادي. نحكي على الطفل كي تبعتيه quotidiennement بقش يعني خامج، بقش مقطع، بقش voilà يكون كبير عليه ياسر، فهمتي؟ قش قديم بزاف ولا مطاشي، زعما مطاشي بال javel، des produits هذيك et cetera. هادوك هما ils vont remarquer. au début ما راح يقول لكم والو، رايحين ils vont remarquer tout simplement، mais كنت تكمل الحكاية وتكمل معاكم et tout، راح يقولوا لكم. هو في ال début ماشي راح ينحي لكم ولدكم directement، راح يهضروا معاكم، يقول لكم voilà واش به الطفل كيما هكا وش وانتم soit يعني راكم intelligents وراح vous faites attention pour la suite، soit راح تخشنوا راسكم وانتم اللي راح vous perdez l'enfant. هذه une des raisons. كاين deuxième raison اللي هي ولدك يرقد في l'école. ولدك يرقد في l'école، هما كلشي الا l'enfant اللي يعني ما يديش le sommeil تاعو complet. كاين des enfants tellement يرقدوا tard في الدار، في l'école ما يقدروش يقعدوا toute la journée réveillés، donc راح يجيه النوم ويرقد لهم في la classe. وهادي une fois، deux fois، راح يهضروا معاك dans tous les cas، يقول لك ولدك رقد في l'école وعلاش؟ ils vont se poser des questions. Ça veut dire que tout simplement ولدك ما راهوش يرقد à l'heure، ما راهوش، راه يرقد en retard. ما راهوش il est en manque de sommeil، وهادو ما يحبوش. Donc لكن انت ما رجليتيش هذاك المشكل، راح هما يكبروه، وهادي تاني une raison de plus راح ينحيو لك ولدك فيها. تاني الطفل كيعود طاير بزاف، طاير معناتها يسب العيب، قبيح، يضرب يضرب يضرب، ماشي des enfants كل يتعاركوا في l'école، mais كاين عراك من العراك. كاين des enfants des fois يتعاركوا مع بعضهم، c'est bon، يرجع après، فهمتي، ومن بعديك normal. بصح كاين un enfant اللي تلقاه ديما agité، ديما يضرب، ديما يسب، ديما يهضر كلام ماشي تاع عمرو، فهمتي، يهضر على des jeux ماشي تاع l'âge تاعو. الناس اللي تاني تخلي ولادها ب les portables، ils ont pas، يعني ما يفيريفيوش واش يديروا ولادهم في les portables، faites attention à ça aussi. كاين ناس تلعب، تخلي ولادها تلعب des jeux تاع la guerre et cetera. هادو اللي تشوف، bon، انا ماشني je suis pas dedans. هادي تاني يسمع un enfant يهضر على الضرب، هادي تاني au quotidien، هادي تاني راح يجيو يهضروا معاك. هما au début ماشي رايحين ينحيو لك ولدك directement، انا نحكي على l'école البنات، فهمتوا؟ اليوم الهضرة تاعي على l'école، وكيفاش l'école ولا كيفاش يقدروا ينحيو لك ولادك عن طريقه l'école، فهمتوا؟ وكاين d'autres طريق، زعما d'autres، voilà، ينحيو ولادكم مش غير على l'école، تقدر تكون des déclarations et cetera par les voisins et tout. هذه ماشي نحكي عليها انا، لكن حبيتو نخش لكم تاني par rapport aux voisins، قولوا لي في ال commentaire وندير لكم vidéo à éviter، الناس اللي باش تقدر تيفيتي. المهم نرجعوا في الموضوع تاعنا. قلت لكم في l'école لازم ولدك يكون نظيف، لازم ولدك يرقد، c'est-à-dire لازم تحطي له هذاك le rythme تاعو، يرقد بكري باش كي ينوض ينوض en forme، فهمتوا؟ ما ترقدوش ولادكم على 10، ل11، ل12، وتحبيه تنوضيه باه يروح، تنوضيه على 7 par exemple ويبدا يقرا à 7h50 ولا 8h، c'est impossible. Un enfant il est en manque de sommeil، ça veut dire ماشي راح يتكونسونطرا، il aura envie de dormir، donc ماشي خلاص سامع ب la maîtresse تاعو ولا le maître تاعو واش قاعد يهضر، وتاني راح il va avoir des mauvaises notes. C'est tout à fait normal، un enfant manque de concentration، ما راحش يكون les notes تاعو عاليين ولا ما راحش يكون concentré. هذه يعني c'est connu. نصيحة اللي نمدها لكم، علموا ولادكم من الصغر، ماشي حتى يكبروا ولا تقول يوم مازال صغير ولا هاي les vacances ولا هاي الصيف ونهار تاني يقولوا، parce que حنا في فرنسا surtout في الصيف، la période هادي par exemple، الظلمة ما طيحش عندنا 10 و déjà السما زرقاء، 10 تاع الليل والسما زرقاء. Donc انتي كنت تبعي السما مازال النهار، ولدك راح يرقد en retard، فهمتوا؟ Donc لازم يكون ال rituel تاعكم. لكن ولدك مو يرقد، تعشيه على 7 ويرقد على 7:30، لازم le lit، لازم le lit. اقفلوا les volets تاعكم، الطواقي et tout، باش تظلموا الدنيا، تظلموا الدار باش يرقد، فهمتوا؟ ما تبقاش ال volet محلول وتقولوا روح ارقد، الطفل مش راح يفهم، surtout كي واحد un enfant كيقعد في ال maternelle مش راح يفهم l'heure et tout، مازال ما يعرفش الساعة et tout، حيقول لك il fait jour. Donc c'est aux parents اللي qui s'adaptent باش يعلموا ولادهم كيفاش en fait يعلموا ولادهم يرقدوا بكري tout simplement، ماشي un enfant. وفي ال début لا علمتي ولدك ما يرقدش بكري وحابة تبدلي له ال programme، راح يكون difficile au début، mais تنجحي. لكن حبوا نصائح نمدوها لكم كيفاش تعلموا ولادكم يرقدوا بكري، des astuces faciles ولا ما راحش يعذبكم بزاف. تقدروا ثاني تكتبوا les commentaires. Voilà، كيما قلت لكم كاين هذا تاع le sommeil، c'est très important. لا شفتي l'école، وثاني كاين des mamans ils sont trop protectrices، trop protectrices، معناتها لا ولدي ضربوه، ولدي par exemple باليش انا ولدي ما نخليهش يخرج في les sorties scolaires، ولدي elle est trop protectrice. هادي تاني ما يحبوهاش، يقولك un enfant مش راح يكبر épanoui، مش راح يكبر. يعني l'école كي راح يديه une sortie، c'est très bien parce que l'enfant راح يتعلم، par exemple راح يديه le zoo، راح يشوف des animaux، راح يكون مع ses copains، يعني راح يديه السينما، par راح يتفرج فيلم، راح يتفرج dessin animé، فهمتوا؟ يعني un enfant كي يخرج يدير sortie scolaire. C'est pas, il faut pas le priver. فهمتوا؟ Faut pas تكونوا انتم يعطوكم autorisation de sortie, est-ce que تخلي ولدك يروح ولا لا. Logiquement, autorisez, parce que ما حيصرا والو. En plus de ça, لكن انت خايفه على ولدك et tout, كاين des toujours, surtout في ال maternelle, يدومونديو l'école ديما يدوموندي les parents accompagnateurs يعني و accompagnatrices اللي يقدر يجي معاهم, parce que ils ont beaucoup d'enfants, باش يعاونوهم. Voilà, كيما قلت لكم كاين des parents, enfin l'école يدوموندي les parents. كان انت من ام هذيك اللي تخاف على ولدها بزاف et tout, تقدري تروحي تنسكري روحك وتروحي normal. واصلا ولدك لازمت له هذيك يخرج يشوف, il découvre, ما حيصرى له والو. Il est avec des enfants, il est avec les maîtresses et tout, كاين des parents, يعني ولدك ما حيصرى له والو. Donc تاني هادوك les parents les trop protecteurs, protectrices, هادوك اللي vraiment لا ولدي ما يديرش هادي, لا ما يديرش هادي, لا ما يقدرش لا, فهمتوا؟ هادي تاني l'école, ça les dérange. تاني يقدروا يديروا لكم signalement. هو هما l'école مش راح يدير لكم signalement directement, فهمتوا؟ هو l'école راح يهضر معاك, راح يتحاور معاك, راح il essaye de comprendre واش صاري direct et indirect. واش معناتها direct et indirect؟ Au début راح يبوزك les questions: واو ولدك ما رقدش اليوم؟ فهمتي؟ انتي soit راح تقول لهم oui, il a eu du mal à s'endormir في la nuit ولا كان شوي مريض, فهمتي؟ هادي ça passe. لكن ولدك tous les jours يرقد لهم في la classe, هنا راح يسبوز la question: واش بيه ولدك؟ راح يجيو يقولوك واش بيه ولدك يرقد في la classe عقد الساعه يرقد؟ هنا نتوما ما لازمش vous prenez ça à cœur, ما لازمش vous prenez ça en fait agressivement. لكن vous prenez ça agressivement, تبداو تعاركوا مع ال directeur ولا directrice ولا la maîtresse ولا le maître تاع ولدكم, هنا راح juste vous aggravez le cas. لازم تتحاور معاهم يعني ب calmement, تسيي تفهموا وانتي essayez رقلي روحك ورقلي ولدك في الدار. مش كي يقول لك ولدك رقد في la classe تقولوا non كيفاش؟ Non, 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 راكي انتي خاسره في l'affaire. هو واش يدير عليه؟ Juste il déclare وراح يجيو ينحيو لك ولدك وما كي قادره ديري والو. انا علاش نحكي لكم هذا كل البنات؟ شفت انا عندنا une sortie scolaire, رحت مع ولدي, d'ailleurs pour la première fois نروح, parce que مع الخدمه et tout ما عنديش le temps. كيما النهار هذاك j'avais le temps, ولدي ديما يدومونديني ماما تروحي معايا, تروحي معايا. قلت هيا vas-y, j'ai le temps, نروح. ونهار هذاك comme par hasard جاو, y avait un enfant يقرا مع ولدي طاير طاير بزاف, طاير ويسب كيما قلت لكم في ال début تاع فيديو, قلت لكم لي طايرين تاني, طاير ويسب et tout, يعني يدير حوايج بزاف ماشي ملاح. Une fois, deux fois, ça fait depuis هادي, ça fait depuis début d'année, donc حنا رانا في la fin d'année. وكيفاش واش صرا؟ Donc جاو نحاوه les parents تاعو, و les parents تاعو كي يعلموا بلي رايحين ينحيو ولدهم جاو باش يخرجوا ولدهم من l'école. Et ben ما قدروش يخرجوهم من l'école parce que la déclaration خلاص. و يعني même راكي انت الام ولا انت الاب ما تقدريش تدي ولدك, لكن هما c'est bon, خلاص ديكلاراو et tout, tu peux plus rien faire. ما لازم تروحي تعملي avocat وتروحي la justice et cetera, بصح ما تقدريش تدي ولدك, فهمتي؟ بصح نقول لكم انا يعني essayez d'éviter الحوايج هادو بالحوايج, يعني ب les conseils اللي قلتها لكم. ولا كان وقعتوا في مشكله, يعني vous êtes dedans, en plein dedans, وقعتوا في هذاك المشكل, essayez de travailler plutôt avec l'école que contre l'école, فهمتوا؟ Essayez de régler le problème وما تيبسوش راسكم. ولا كان انتم يعني ولا par exemple عم بالك براجلك il est très nerveux, ما كان لا يروح راجلك يحكي وما كان لا انت تروحي تعمري راجلك واو قالوا لي وداروا لي وعملوا لي, يروح هو يتنرفا, يروح يتعارك معاهم, parce que اكم انتم في زوز خاسرين. لكن راجلك شفتيه très agité et tout, روحي انت قول لهم voilà انا راني و essayez régler ال problème. هذا ما كان لاه يعني تجي contre هم, parce que كنت تجي contre هم انتم الخاسرين في l'affaire, فهمتوا؟ ومن بعد يكابل les avocats, les placements des enfants et cetera, راهي ماشي حاجه facile, surtout pour الام ولا الاب, ماشي حاجه facile انك ولدك يديهولك. باش تيفيتي هذا الشيء كامل. لازم كيما حنا نقولوا la prévention. انا مديت لكم واش هم les raisons اللي نحيو فيهم ولدك: le manque de sommeil، ولدك يرقد في الدار، ولدك ما يجيش propre، فهمتوا؟ ما يجيش propre، ولدك يهدر هداير ماشي تاع l'âge تاعو، d'accord؟ Ça veut dire راهو يتفرج في des films، des jeux ماشي كاع l'âge تاعو. هادو الحوايج اللي تاني الناس اللي ما عندهاش suivi في l'école تاع ولدها، يعني ولدها les notes تاعو très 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 bas، و les maîtres ولا ال maîtresse تاعو تجي تقول لك وانتي لا علاقه، tu t'en fiches، حاجة ما تهمك، مخليه ولدك، voilà. هادي تاني يقدروا هي يعني le pourcentage راهو faible، mais يقدروا، mais هي ال pourcentage اللي عالي يقدروا يعني يديروها لكم، ينحيو لكم ولدكم، هي les trois premiers اللي قلت لكم، يعني principaux هادم اللي قلت لك عليهم. Donc faites attention، تهلاو في ولادكم، يعني ما تيبسوش راسكم، وان شاء الله يكون خير. Je sais que صعيبة واوروبا صعيبه، en général l'Europe كامل هذه هي ال fonctionnement تاعها. وتاني تاني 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 un grand conseil نقدر نمديه لكم: ما تحكيوش حكايتكم ولا اسراركم للناس. Voilà، تقولي جارتي ولا تقولي الجزيريه ولا تقولي هاي، فهمتي؟ الجزيريه للجزيريه، مغاربة للمغاربه، توانسة لتوانسه، فهمتي؟ تقولي هاي بنت بلادي من الاخر، ولا هاي بنت la ville تاعي، ولا حاجتك، يعني حاجة تاع الدار، ولا هاو راجلي دار، ولا هاو راجلي يشرب، ولا هاو راجلي يخون فيا، ولا هاو راجلي هاي حاجتك. Voilà، عندك امك، عندك باباك، عندك اختك، عندك خوك، احكي ل tes parents، ta famille، خلاص. اما هادي اللي لقيتها قدام l'école تحكي لها قصة حياتك كامله، c'est pas la peine، à éviter. تاني ce qui se passe à la maison، ça reste à la maison. واحد ما طبطب عليك الباب وقال لك واش صاري في دارك باش انت تروحي تحكي، donc à éviter. تاني الناس تاني تحب تهدر. المهم لو وصلتوا حتى هنا ما تنسوش بال like والاشتراك، ونقول لكم مع السلامة الى فيديو القادم ان شاء الله. ولا عجبكم هذا المحتوى قولوا لي نكمل لكم الحكايه. سلام.